عليه الصلاة والسلام حليها قفك كد عيسته اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال إلهي سبحانه وتعالى وكفر فراه وأنا الدعاء دي النبي عليه الصلاة والسلام ولي بتنو حيدا دان والدعاء وقائية قفك كد عيسته كما بدعوه كذا الدعاء عيسته دعاء علاج أنا وحكم بين حديثي كلاها ما أصاب عبدا هم ولا حزن فقال اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماضي في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله وأبدل مكانه فرجا نبو عليه الصلاة والسلام لبدا الحديث منه وحليه والدعاء وقائية قفك كد عيسك ومنع وحكم منه وحل لي قف كل هم يور وكل دعاء نخرية إلهي وكفتشية إلهي ندي النبي يسيوح كلي عليه الصلاة والسلام ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون وحن وقنا إبا إلهي إلهي سبحانه وتعالى إن إلا أبطاد العلين يوميسه وأدبجن قاسد ريميسه وحيكوها الله يعني عيدا يا عبتا يا وحيكاشر يا درادة لكن إلهي وحكو لي فصبح بحمد ربك وكن من الساجدين إلهي وتصبح صب هذه وكلها هي كمر يا رب حمدك كو سجودنا كم النقو ربك أنا